السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم في نقطة مهمة جدا. عاوزين نعرف انت لو داخل على معمل عايز تعرف المعمل ده مميز ولا لا، او ايه اللي بيميز معمل عن معمل. اول حاجة اجهزة كويسة، ان هو يبقى جايب اجهزة محترمة. تاني حاجة الكيماويات، يبقى عنده ضمير الكيماويات اللي بيستخدمها تكون كيماويات من شركة محترمة. ان احنا عندنا ممكن يبقى نفس التحليل، علبة الكيماويات مثلا ب1000 جنيه، ممكن تحليل تاني شركة تانية تنزل نفس المحلول ده بنفس الكمية ب200 جنيه. طبعا دقة التحليل ده، مش النتائج بتاع المحلول ده مش زي النتائج دي أول نقطة. تاني نقطة والأهم بقى من ده كله، مين اللي هيعمل التحليل؟ يعني اللي بيشغل الجهاز واللي بيستخدم الكيتس والمحاليل وكده أهم من ده كله. لأن ببساطة أنت ممكن تبقى شغال وعامل كل حاجة صح، و... والنتيجة المفروض لو شخص عادي أو تحليل عادي بتاع أي واحد طبيعي هتسلمه وأنت كده ما عملتش ولا غلطة. لكن المفروض لو اللي شغال فاهم عمره ما يسلم النتيجة كده. يعني في خطوات انت بتعملها، على سبيل المثال مثلا انا مثلا جيت عملت تحليل لطفل، او انزيمات الكبد عالية عنده مثلا فوق 1000 او الحاجات دي، يعني 2000. الكلام ده للاطفال اللي عندها التهاب كبدي مثلا. انا من الرسم البياني اللي قدامي، الجهاز بيرسم رسم بياني، من الرسم البياني اللي قدامي ببقى عارف ان كان الجهاز النتيجة دي ينفع اسلمها كده، ولا الجهاز محتاج. مش في حاجة اسمها لينياريتي بتاع كل محلول، يعني الجهاز ده او المحلول ده يقدر يقيس لحد كام. طيب المحلول تعدى الخط بتاع الليميت اللي الجهاز المحلول يقدر يقيسه للتحليل ده. طيب هيقيسها ازاي؟ هو كده مش هيقيسها. طيب هتقول لي انا هعرفها ازاي؟ ما هو هيطلع لي نتيجة اقل من الليميت ده. يعني لو هو بيقيس لحد 1000 هيطلعها لي مثلا 800. انا طبعا لو واحد مش فاهم هيكتب النتيجة 800 وخلاص. هي طبعا مش هيكتب 800، ده بتطلع في الطبيعي، يعني مثلا ممكن تطلع 30 و20 وهي 2000 مثلا. الجهاز مش عارف يقراها. طبعا لو واحد مش فاهم، هو عمل كل حاجة صح، حط المحلول على الدم على كده وقاس التحليل زي ما بيعمل في كل تحليل، والمفروض النتيجة تطلع ويسلمها وما عملش حاجة غلط. لكن هو عشان مش فاهم، المفروض من الرسم البياني هيقدر يعرف التحليل يسلمه على كده ولا محتاج تخفيف. طيب التخفيف طبعا يعني يخفف العينة ويدخلها للجهاز تاني، وبعد ما يخلص يضرب في معامل التخفيف اللي خفف فيه عشان يقدر يقيس الجهاز، يقيس التحليل. طيب دي نقطة. طب لو الجهاز بتاعه أصلا قديم شوية وما فيهوش خطوة الرسم البياني دي، برضه المفروض لو هو حد خبرة برضه المفروض لو هو حد خبرة من الأرقام اللي هو الابزوربنس والكونسنتريشن بتاع الجهاز اللي قدامه، المفروض هو لو متابع هيعرف الجهاز ده كده المحلول كده عايز يخففه ولا لا. فالموضوع كله خبرة في الأول وفي الآخر. دي بالنسبة للنقطة دي. طب في نقطة تانية، أنا ممكن أبقى جايب شركة وعلى فكرة أغلى الشركات ومحترمة. حصلت معانا الفترة الأخيرة، كنا مثلا نلاقي شركة وشركة أسبانية أو شركة ألمانية وطول عمرنا بنشتغل بيها، وتلاقي تيجي طبعا اول ما بتيجي تفتح علبة بتعمل معايرة للجهاز. المعايرة دي بيبقى معاك انت في حاجة اسمها ستاندرد، وفي حاجة اسمها كاليبريتور او كنترول. الستاندرد ده انت لما بتيجي تدخله الجهاز بتظبط الجهاز عليه. يعني مثلا الجهاز هيقول لما تشوف التركيز بتاع اللون ده في كل تحليل مثلا، خلاص يبقى ده الستاندر بتاعك، ده تركيزه مثلا 200. فالجهاز خلاص اي تحليل تاني هيدخله هيقارن التركيز ده او درجة اللون ده والابزوربشن او الطول الموجي بتاع اللون ده وكده، هيقارنه باللي انت دخلته له واحتفظت بيه وقلت له ده الستاندر بتاعك. طب هو لو الستاندر ده جاي غلط اصلا، كل النتائج هتطلع غلط. طيب هو لو حد مش فاهم مش هيعرف، هو جاي المحلول جاي له كده، هيدخل الستاندر وهيعتبر ان ده الصح وهيشتغل على كده. طبعا دي خطوة مهمة جدا، مش اي حد بيعرف يعملها. انا طبعا من الخبرة بلاحظ، بعرف ان كده الستاندر ده غلط. هتقولي بقى انا بقى بتصرف. اولا ممكن اجيب ستاندر بتاع شركة تانية، ممكن ابعت عينة لاب تو لاب اصفرها مصر واعرف النتيجة كام واتاكد منها. عندي الفرع التاني فرع معمل امان في صنعور في المفارق،
باخد منهم عينات وهم يدوني عينات، لازم نعمل كاليبريشن لبعض، ولازم نأكد على الأجهزة مع بعض، ومش مع بعض بس لا، وبنصفر تحاليلنا لمعامل في مصر نتشيك عليها حتى لو تحليل هايف. يعني مش مثلا تحليل مثلا احنا بنعمله عندنا، طب انا اصفر ليه؟ اصفره عشان انا لازم اشيك على شغلي واتاكد ان الاجهزه عندي صح، والكاليبريشن اللي عندي اللي جاي مع المحلول صح. طب لو هو غلط، طب ما انا ممكن انا بقى بتصرف في حاجات كده، يعني انا مش عايز ادخلكم في حاجات وتفاصيل انتم مش هتعرفوها. المهم يعني في الاخر ان اللي شغال على الاجهزه اهم من ده كله. يعني مش شرط، ممكن الجهاز يبقى عندك احدث جهاز والنتيجه هتطلعها غلط. بس يا رب اكون عرفت افهمكم او ابسط لكم الموضوع. اخر حاجه برضو موضوع الاسعار بترجع اولا، كل معمل حر يحط الاسعار اللي هو عاوزها، لكن بترجع لقناعه صاحب المعمل. انا مثلا مقتنع ان مكسبي في التحليل ده، يبقى هو ده بس، او كفايه كده. معمل تاني يقول لك لا انا عندي بيت وعندي وكل حاجه غلت وارفع تحاليل والكلام ده. كل واحد حر، وكل واحد يقدر يعمل بالاسعار اللي هو عاوز. اهم حاجه يراعي ضميره في شغله، وفي المريض اللي جاي يعمل عنده. يعني مثلا بعض المعامل تحليل الكالسيوم نوعين، في حاجه اسمها كالسيوم كلي وكالسيوم متأيد. كالسيوم كلي بيتعمل في بعض المعامل عادي، ممكن يعملوا على جهاز الكيمياء عادي، وطبعا ده غلط. انا عندي ما بعملوش على جهاز الكيمياء، اللي هو جهاز معين هو والكالسيوم المتأيد. انا بصفرهم الاتنين، يعني انا باجي بعمله لهم جهاز معين كده بيتعمل عليه. تقول لي طب ما جبتش الجهاز عندك ليه؟ على فكره الجهاز مش غالي، هي المشكله في المحلي اللي احنا في قريه. عشان انا على شغل القريه ده، هاجي الاقي العلبه بتاع الاكسباير بتاعها ومده الصلاحيه بتاع المحلول انتهت وباظت قبل ما اخلص نصها كمان، فابقى انا دفعت من جيبي اصلا. فهو الصح ان انا ببعت التحليل ويطلع تاني يوم الصبح عادي يعني. لكن المهم بقى المتأين، معظم المعامل بتعمل ايه بقى؟ مش معظمهم يعني، في بعض المعامل كده تلاقيه يعمل التحليل الكالسيوم على جهاز الكيمياء اللي هو اصلا مش بيبقى دقيق، وياخده يحطه في معادلة كده ويعملها على الآلة ويحسبها كده على التليفون وياخد تحليل. يعني انا تحليل بيتعمل مثلا ب60 جنيه ولا 70 جنيه، انت عشان عملته على الآلة تاخد حسابه. انا عايز اعرف انت كده بتبقى مقتنع ان فلوسك دي حلال؟ اولا ده موضوع غلط مليون في المية. مفيش حاجة اسمها كده علميا، مفيش حاجة اسمها ان انا احسبها على الآلة كده ويبقى كده انا عملت التحليل. طبعا غلط، ده له جهاز وله محلول وله نتائج لازم تعمل، وعين الدم تسافر والكلام ده. فاي دكتور حتى انت لاحظت المعمل اللي جنبك جايب لك النتيجه بعد شويه، اعرف ان هو عاملها بالاله كده والنتيجه مش مظبوطه. فيا ريت كل الناس تراعي ضميرها، ويا ريت برضه الدكاتره تنتبه للمواضيع دي. بس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.